ربما ما تكونش قادرة على دفع برشا فلوس، لكن قادرة لأني تخلق المناخ اللي يوجد الثروة وتخلق المناخ اللي خرجنا من الأزمة. Est-ce qu'aujourd'hui, cette filière, si je vais exposer étape par étape les incitations et les géos, pour la carrière fine, pour réussir les objectifs internes qu'on a fait à travers, ou est-ce que c'est là que je vais en بقدر 50,000 متر مكعب ان شاء الله 2019 تكون جاهزه. عنا قرفنا محطه صغيره كيف باش تنطلق، خير قرفنا زاده كيف فيها اشكاليه تاع ماء. اهم محطه باش تكون عليها محطه سيرفس اللي الاشكاليات الكل رفعت عليها والتمويل الى اخره. وانطلقنا في الدراسات وان شاء الله الحرص نتاعنا انه نحترموا الاجانب.